فعشان كده حصل نوع من الارتباط العاطفي، ولكن بمجرد ما قامت الثوره سلمت كل الملفات الى مسؤوليه مجلس الاداره، وكثير جدا من القرارات، والله كثير من القرارات بتكون مخالفه لوجهه نظري، وانا قلت الكلام ده قبل كده في مساله الرئاسه. ما بيزعلش الدكتور ياسر؟ لا بلتزم، انا قلت حتى الشورى اللي موجوده عادي جدا. هقول لك حاجه. مشاكل الدكتور غفور والدكتور يسري بدات مع ظهور اول عدد من جريده النور، من ان احنا كنا متفقين على الفاظ معينه نصوغ بها يعني تصورنا عن الموقف السياسي، هنتكلم ازاي في الديمقراطيه، قلنا هنقسم الى اليات الديمقراطيه وفاز الديمقراطيه. دي كانت في حوارات مع فضيله الشيخ محمد بنتكلم فيها ازاي نعبر عن الموضوع ده، حتى كل واحد مننا بياخد دور والتاني بياخد دور تاني ونقعد نتناقش لغايه ما نوصل لحاجه. المهم المشاكل دي حصلت، وكان في يوم من الايام انا كان رايي ان لابد من التغيير الفوري. النتيجه التصويت طلعت ان الكلام ده لا يصلح. كان لما ظهرت الجريده بالديمقراطيه وبالليبراليه وبمدح الديمقراطيه على اطلاقها من غير تقييد بالياتها بمرجعيه الشريعه، وكلمات غير صحيحه منسوبه الي ايضا ومنسوبه للدكتور محمد اسماعيل برضه من غير حقيقه، وان ازاي الجرنان ما تراجعش وازاي حصل كده عدد واثنين وثلاثه. فانا قلت لابد من ايه ان احنا نتدخل، لكن كانت نتيجه التصويت ان لا، سيبوا الامر ده دلوقتي ولا تتدخل ولا يعني ما يطلبش عمل جمعيه عموميه لحصول ده بدايه الخلاف. ده بدايه الخلاف. نعم. وبقول لحضرتك التزمت بالكلام بتاع تاجيل الامر ده الى الانتخابات. هم يعني ممكن الناس تسال طب هم ازاي دول خرجوا سووا حزب النور رغم ان كانت لسه بنقول يا قعدت سنه. ده قعدت سنه. الخلافات دي شلت الحزب في الحقيقه. ده كان في ازمه ضخمه جدا. هل القرار ده كان جه من الدكتور ياسر برهامى بالشورى مع المجموعه ولا هم اللي اتخذوا القرار؟ اتخذوا قرار انهم يخرجوا. ما حكموا مثلا ما اجتمعتش مع الدعوه السلفيه والحزب قلت لهم مثلا احنا ده الحزب كان في نضطر مثلا نوحد بعض افراد مجلس الامناء كان حدد يعني ماده كاقتراحات منه لحل الاشكال في المشاكل اللي داخل الحزب باليات معينه، من ازاي الهيئه العليا تحل الاشكالات الداخليه، وازاي مجلس الشيوخ يحل الاشكالات الداخليه. فلما صدرت القرارات دي بالاغلبيه بعد كده داخل مجلس الامناء كتوصيه للاخوه في الحزب وهم التزموا بيها كهيئه عليا، الدكتور عماد والدكتور يسري راوا انهم مش هيقدروا يلتزموا وان الافضل ان يحصل انفصال. وانا شايف ان فعلا ده كان من امثل الحلول. الوضع على فكره يعني اعتقد ان هو كده امثل الاوضاع. انت حابب تبص على رئيس مرسي ازاي؟ يعني النهارده انا اظن الرئيس ده رئيس صالح. لا دايما بقول حاجه بتلخبط انا مثلا فيها، وانا يشهد الله اني محب للتيار السلفي برمته ومحب لحزب النور، والحمد لله كان لنا من المواقف ايام مجلس الشعب ما يثبت ذلك. لكن اللخبطه اللي حاصله ان بعض الناس تقول مثلا ايه مرسي مش ولي امر شرعي، ده كده حد من حزب النور قال قناه الحافظ، وحد تاني يقول يا جماعه لا مرسي ولي امر شرعي، واحد يقول لا ده رئيس جمهوريه. دكتور ياسر برهامى بيبص على رئيس مرسي هو رئيس جمهوريه منتخب باراده شعب، ولا بيبص له من ناحيه ان هو ولي امر شرعي يسمع ويطاع في طاعه الله فقط؟ رئيس جمهوريه يتولى امور البلاد بصلاحيات اتفق عليها. قال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود، وقال عز وجل المسلمون عند شروطهم. الخلاف ده خلاف لفظي فقط، لكن اللي قال ليس ولي امر شرعي مش مقصوده ان احنا ما نسمعش للدكتور مرسي، ولكن بنسمع ونطيع له في حدود صلاحيات الرئيس. يعني ليس من صلاحيات الرئيس مثلا ان يجي يقول بعد 4 سنوات انا هترشح ومحدش هيترشح ضدي. يعني ليس من صلاحيات الرئيس مثلا ان يقول انا ارى ان تنتخبوا الحزب الفلانيه والجماعه الفلانيه. هخرج خارج غير المعقول، يعني خارج المعقول. ايوه احنا مش هنسمح له يقول كده ولا حد. لا ده هي دي القضيه، ان من اللي بيستعمل المصطلحات يعني بعد 4 سنين مثلا متوقع ان الرئيس مرسي يجي يقول طب ده حصل دلوقتي ازاي؟ فنقول له حاضر. لا حصل من دلوقتي ان البعض مثلا فهم خطأ من الدكتور المسلخيون اللي بيقول احنا ما عندناش حد هنرشحه دلوقتي، ولكن الموضوع ده وارد واخد بالك، واحنا بعد 4 سنين محتمل. فقال لي انت عايز تترشح واخد بالك، واصبحت كانها مذمه وكانها ايه وكانها خروج. وهناك من يقول انا اعرف هناك من يقول المعارضه والمظاهرات من الديمقراطيه والديمقراطيه كفر. معلش
انهي جزء من الديمقراطيه هو اللي كفر؟ حق التشريع لغير الله، اللي احنا عشان كده قلنا فلسفه الديمقراطيه وليس الديمقراطيه. والا فوجود معارضه هذا من بضاعتنا التي ردت الينا، واخد بالك؟ واحيانا يبقى في مظاهرات، وده كان مشروع لما كان في العهد السابق. احنا كنا بنقول احنا كنت رافضه. لا، ازاي حضرتك؟ بس مش مظاهرات دي، واخد بالك؟ قلنا هنعمل تكتلات خاصه بينا احنا، لان انا شايف ان في شعارات انا مش هقدر اغيرها، وفي كلام وحش انا مش هقدر امنعه. فانا عملت تكتلات خاصه بيا ومؤتمرات خاصه بيا، وبتنتهي في وقتها عشان ما تحصلش وراها حاجات تانية. وعندي دور اخر بايد بيه الثوره، وهو اللجان الشعبيه. لكن انا على سبيل المثال ايام موضوع المسلمات الجدد اللي عملوا مظاهرات احنا ايدناهم فيها، لان احنا قلنا القضيه دي قضيه مصلحه ومفسده، وفي مداوى موجوده في الموضوع ده. لكن انا بقول ان ده هل ده من الكفر؟ لان ده مستورد من الغرب؟ انا بقول الكلام ده ليس كذلك. هل هؤلاء الذين خرجوا مظاهرات يجب قتلهم بناء على انهم خالفوا ولي الامر الشرعي؟ انا بقول لا، هذا لا يجوز، وليس هذا بخروج. وان كان انا اعلم ان هناك من المظاهرات استعمل فيها العنف، اللي احنا كنا عايزين لازم نتفق على منعه مع كل القوى السياسيه وعلى منع الغطاء السياسي له. انا بقول عشان كده بحدد وبقول اما الدكتور مرسي فهو فعلا يتولى امر البلاد ويتولى امرنا، وانا اتعبد لله سبحانه وتعالى بان اسمع له واطيع في حدود ما يرضي الله، في حدود صلاحيات رئيس الجمهوريه. طيب السؤال اللي هساله الدكتور ياسر برهامى، شايف يعني اذا انت مش مع الذين يطلبون انتخابات رئاسيه مبكره؟ لا طبعا، انا ارى ان انتخابات رئاسيه مبكره لا يملك ان يطالب بها الان غير ان الكرسي يستقيل. هو ما زال متحملا المسؤوليه، سيظل في موقف المسؤوليه لغايه ما تنتهي ال4 سنين. الشيخ ياسر برهامى، انت قاعد كده بتتابع اداء الرئيس مرسي 9 شهور بكل صدق كده، ايه اللي عاجبك في اداء هذا الرجل؟ وايه اللي انت معترض عليه في اداء هذا الرجل؟ وبتنصحه مثلا تقول؟ انا نصحت الدكتور مرسي مرات عديده يعني يوسع دائره مشورته ليسمع من يخالفه كما يسمع من يوافقه، وليس فقط من يوافقه ومن يقول له افعل زي ما انت بتقول دلوقتي لابد من اجراءات استثنائيه. كنت هقول لك لا، لو في اجراءات استثنائيه النهارده معناها انت بتعرض بلد للخطر جدا. طب حتى انا عندي ماده في الدستور 150، الدستور بتقول ان من حق رئيس الجمهوريه ياخد اجراءات استثنائيه ويستفتي الشعب عليها. ماشي، يعني انا بالطريقه دي لو استفتي الشعب عليها يبقى خلاص. بس انا بقول انا بنصح الدكتور مرسي بان التوقيت الحالي لا يسمح بذلك. الشارع الان ليس يحتمل مثل ذلك. الناس النهارده لو قلت له تعالوا استفتى هيقول لك يا خلاص مش لاقيين سولر ولا اكل ولا والدولار غلي والدنيا الحمد لله شويه نزل شويه، بس ربنا يستر خلينا نازل، عايزين نربطه، عايزين نقعد على سلسله ولا حاجه خلينا مربوط. المهم ان احنا الحزب في هذه الازمات انا هرجع له طبعا عشان اعرف برضه رؤيته السياسيه للخروج من هذه الازمات. هي المشكله الاساسيه عدم الاستقرار السياسي، وان احنا الحل الاساسي فيها ان احنا نبادر بالانتخابات. هل الدكتور يلتزم في قانون الانتخابات؟ معلش في حاجات متضايقين منها ومش عجبانا في تعليقات المحكمه الدستوريه، نخلصها وننزل انتخابات على قانون متفق عليه ونخلص الانتخابات، بالتاكيد يحصل استقرار. انا الشيخ ياسر برهامى يرى انه الرئيس مرسي يجب عليه مثلا انه يقول لاحمد شفيق تعالى مديلي ايدك واقعد في القاهره ومارس حياتك وقدم اللي تقدمه لبلدك. ترى ان ده ممكن؟ والله انا اقول لحضرتك حاجه، اولا انا مش انا ارى ان مستقبل الفريق شفيق السياسي لم يعد له يعني كبير يعني اثر بعد اللي حصل كله يعني. لكن على اي الاحوال وهذاك اذا لم يدن قضائيا وهذاك فايه المانع ان يحصل حاجه زي كده؟ واذا لم يثبت، اذا عندكم ادله جيبوها وقدموها للقضاء. لكن مشكلتنا الحقيقيه في كل حاجه ان احنا ما عندناش ادله. وعلى اي الاحوال اذهبوا فانتم الطرقاء شعار لو طبقناه مع من عاد واذى اشد الايذاء والعداء واخد بالك لكان ذلك اولى بنا باذن الله. انا اتمنى ان هذا الشعار نطبقه فعليا. وعايز اقول ان الدكتور مرسي مش المشكله مش في فريق شفيق، المشكله ان في بعد استراتيجي لا يمكن. على الرغم من تصريحات يا شيخنا اللي بيقول ان مباراه مصر هتشوف ايام سوداء، ما انا هقول لحضرتك على الرغم من تآمره الواضح. ما انا بقول لحضرتك، ما هو انت دلوقتي لو قلت لي اذهبوا فانتم الطلقاء ممكن كنت ما تستصدرش مني التصريحات دي، واخد بال حضرتك؟ انت دلوقتي عمال تصعد جامد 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 وعايز انت هترد عليا فيها. لما كسب الرئيس مرسي الراجل ده جه قال السلام عليكم يا رئيس مرسي، الف مبروك انك كسبت. وهو لوحده بعد يومين خد 30 شنطه وراح المطار ومشي. راح عمل عمره وراجع.
خرج يعني، ما حدش قال له اصلا انت في ايه، انت حد عمل لك حاجه؟ لا كان في حالات 12 مليون. بص هم قبل البتاع مباشره كان في هناك من بيوضب للباشمهندس خيرت والدكتور مرسي ولجماعه الاخوان ملفات، اول ما يمسك هيفتحها ويدخلهم اخبارنا، وده كان سبب زيارتي لفريق شفيق. وهناك على الطرف الاخر ما بيوضب ملفات للفريق الاخر، وهنعمل فيه وهنعمل مين اللي هيمسك هيعمل في الثاني ايه. وكان هدفي في الحقيقه ان انا ما زلت كتب عليه، ولكن انا بتقرب لربنا وبقول يا رب تقبل مني زيارتي لفريق شفيق. طيب انا بقول كده ليه؟ لان انا ما زلت انا لو استقبلت من انا استكبرت لأن ذهبت لمنع سفك دماء المصريين، لان انا ذهبت عشان اسعى الى تحقيق مصالحه حقيقيه واستقرار مجتمعي. كان في تهديدات من الطرفين ستكون مواجهات دمويه. الشيخ ياسر برهامى يعني انا رحت وقعت تحت يده ولا برضه ضرب من ضروب تخمين؟ لا مش تخمين، ده كان على كده. طبعا لا، ده كان حاجه واقعيه ملموسه. وسمع تصريحات من جوه جماعه الاخوان ومن عند شفيق نفسه تصريحا كله بيهدد بمواجهات دمويه وهيخلص، واخد بالك. وإن انا رحت للمجلس العسكري ورحت للباشمهندس خيرت يعني ممثل مكتب الارشاد وطلب ان هو هيرجع لمكتب الارشاد، ورحت لفريق شفيق قلت له حضرتك لو كسبت لا تبطش جماعه الاخوان ولا تنتقم منهم، هم اكبر كتله في البرلمان السابق، اختار منهم رئيس الوزراء، لا تجعل تأييد المسيحيين لك ان تعطيهم حقوقا اكثر مما يستحقون في المجتمع ولا اقل مما يستحقون ولا اقل. طبعا بقول انا قلت له ما تديهمش اكثر مما يستحقون، انا عايزهم الذي يستحقونه، واحنا على فكره تعدل القانون يعني. طبعا ده حقي بالله عليك وليه، والمفروض ان هو القانون على فكره العلاج الحقيقي هو ان يطبق القانون على الجميع. هو ده الحل الحقيقي للمشاكل، وان احنا نفرض سلطه الدوله، وبس الامر محتاج استقرار سياسي. فده كان هدفي في الحقيقه. فانا مش ايه النصح اللي انت حابب تقوله؟ مثلا انا الان في 9 شهور شايف الدكتور مرسي والله ما له الايجابيات بالنسبه لنا كحزب نور بنقعد نتكلم فيها كذا، والسلبيات الحقيقه كذا، واحنا لن نتوافق مثلا مع جماعه الاخوان الا اذا السلبيات دي تم النظر اليها بشكل حقيقي مش مجرد كلام. انا قلت لحضرتك ان يعني بلا شك ان احنا السعي الى تحقيق مصالحه واستقرار سياسي، السعي الى عدم استقطاب. السعي ده هل الراي حد بيقول ده هو اللي دفع حزب النور للجلوس على مائده مفاوضات مع جبهه الانقاذ بما لها من تاريخ؟ لا هقول لحضرتك حاجه. بدايه الامر ده وده حقيقه يعلمها الله، يعني ربنا عز وجل عالم بها، ان فكره المبادره دي نشأت مباشره بعد ان دعا الرئيس الى جلسه الحوار الوطني، وصرح مرات بانه اتصل شخصيا بقاده جبهه الانقاذ واحدا حرص على ان يكونوا موجودين في الحوار الوطني رغم كل ما تقول عنهم، وهو اللي اتصل بيهم وقال انا شخصيا اتصلت بيهم. مين؟ الرئيس. كويس. عشان يحضروا. اذا الرئيس حريص على ايه؟ على ان يحضروا وعلى ان يشاركوا. كويس. هذه ورقة العمل التي تقدم عند النور. طب قلنا عشان الناس دي تيجي وتلاقي حاجة ايجابية، مش ان احنا بنقول كلام وفض مجالس، نقترح ايه بعض النقاط التي يمكن ان نتنازل عنها سياسيا. احنا عندنا في مطالب تغيير منهجي، ماشي، في مطالب تغيير منهجي لجبهة الانقاذ، عايزين يغيروا مواد الهوية في الدستور، وفي تغييرات سياسية، وفي تغييرات اقتصادية. النائب العام بالضبط. احنا قلنا ايه اهون هذه المطالب؟ احنا عندنا قضية المنهج وقضية الثوابت والهوية هي الاساس في ذلك. ان احنا عشان كده قلنا المادة المفسرة مثلا ومادة 81 خط احمر. طب لما نقف الدكتور انا شوية لا تفكرني من السؤال والله. لا انا هدوم مني الاجابة، انا ما قلتش. دي كانت ورقة العمل اللي قدمت للرئيس. نعم. فبنقول ان احنا قلنا تغيير الحكومة امر هين، وخصوصا الحكومة ليست ناجحة، والاصرار عليها امر من السلبيات. هل الدكتور ياسر برهامى بيشوف ان لو جت حكومه في مثل هذه الظروف هتأدي اداء احسن من كده؟ لو حكومه تلفيه هتأدي اداء احسن. لان الناس بدل ما هتبقى كلها دي حكومه الاخوان عايزين نسقطها. طب ايه الحكومه الاسلاميه عايزين نسقطها؟ طب يعني انا على فكره لو قالوا لنا انا وجهه نظري الكلام ده طبعا حزب بيتخذه فعليا، يعني لو قالوا تعالوا اشترك من الحكومه لا انا مش عايز اشترك. طب اذا كان انت كحزب كبير زي حزب النور لو اتقال له تعالى اشترك مش هيشترك، عارف ليه؟ وانا اضمن ان الحزب يكون احرص على نصر من غيره. انا عارف، بس مش عايز اقول انا هعمل حكومه ائتلافيه بين النور والهوى. انا بس انا عايز ان هم بيحاربونا دول تعالوا شيلوا معانا وحلوا لنا المشكله معانا.
احنا في مشاكل صعبه جدا. انا السياسه بتدار كده يا شيخ ياسر، يعني انا هو مفيش بس تعمل حكومه ائتلافيه في فترات الازمه، كل الاطراف المتناقضه بتعمل كده. امريكا قتلوا بعض في الحرب الاهليه ما شاء الله بالالاف. بتتكلم على ثقافتنا، يعني انت بتقول يعني عشان السؤال اللي كان اتفقوا. انا لما يكون معايا في حكومتنا ان الحسن تنازل علي بن ابي طالب وهو افضل منه وهو الخليفه الراشد المبايع علشان تختلف. السؤال اللي انا عايز اقوله، هل حضرتك بتشوف ان حزب او جبهه زي جبهه الانقاذ اللي بيسموها كده، انا دي جبهه انت بتقول هم عندهم الهويه عايزين يلخبطوا فيها، ومع ذلك اضمن اذا كان الهويه نفسها عايز يلخبط هقول ده هيعمل ازاي؟ هقول لك ده انا قلت له لما جيت عرضت قلنا لا دي حاجات الدستور يتغير ازاي زي ما اتفقنا في الدستور. اعمل مجلسين منتخبين، اعرض عليه اقتراحاتك، حصلت على التلتين يبقى قدموا للشعب استفتاء. وانا بقول لك ان الشعب مش هيقبل الهويه وعايز تقعد معايا نتكلم مالكش دعوه بمواد الهويه. قالوا طب خلاص ماشي، احنا كنا فاهمينها غلط. الدكتور سيد البدوي قال كده فعلا. والله حضرتك انا مش فاهم. قالوا الدكتور يونس في اللقاء ده الدكتور سيد البدوي قال لك احنا والله كنا فاهمين الماده المفسره غلط. احنا كنا فاهمين ان احنا عملنا بحث طلع ان مذاهب اهل السنه والجماعه مش زي ما كنا فاهمين ان اهل السنه اللي هم السنه والجماعه اللي هي الجماعه. بأهل السنة والجماعة ده اصطلاح معروف بيه المذاهب الأربعة ومعاهم مذهب الظاهرية الخامس. بالله على حضرتك أنا بصدقك والله من عارف سمعت الكلام ده. ناس بهذه التفاهة المعلومات. أنا مش موافق على كلامك. السؤال أنا بتكلم تفاهة، يعني واحد زي أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة الفقهاء دي البلد. لا ماشي ده مش حقيقي، ده مش قارئ تاريخ. معلش ما عندوش معلومة عن التاريخ. أنا ما بفهمش مثلا في البترول ماشي كده، ما تحطيش في البترول، لكن ممكن هو عنده خبرة اقتصادية، عنده خبرة قانونية، وعنده خبراء في حزب الوفد ده لا يقدروا يشيلوا مهمات. جبهة الانقاذ يا شيخ ياسر برهامى كانت ايام المجلس العسكري فيها اكتر من وزير موجود، صح كده عبد الخالق كان موجود، مش عارف البرعي كان موجود. ما هو الناس خرب البلد لان خرب البلد الطرف الثالث اللي عمال يوقع ما بين جميع الاطراف، من الاخوان والمجلس العسكري والمجلس العسكري والحكومه ومن الحكومه والبرلمان ومن الدستوريه، والدنيا خبت من جميع الجهات لان كله بيصطدم. انا بقول المهمه الاولى يعني الدكتور مرسي حفظه الله وفقه وسدده واعانه على ما ابتلاه به ان هو يعمل مصالحه وطنيه حقيقيه نجتهد فيها على اختلافنا علشان نقدر نعدي. وانا خد بالك خلافنا مع جبهة الانقاذ خلاف منهجي ايديولوجي كما يقولون. نعم مختلفين معاهم جامد جدا في الهيئة التأسيسية والكل يعلم اكثر من خلافهم مع الاخوان. ومع ذلك انا بقول انا لا امتنع من الموائمات السياسية وان كنت امتنع من الموائمات العقدية. ما عنديش موائمات عقدية، ما عنديش استعداد للتفويض في الهوية، ولكن عندي استعداد للموائمات السياسية. برهامى بيشوف جبهة الانقاذ تختلف ايه عن الشيعة في عقائدهم. انا بقولش عليهم كفر، انا بقولش على جبهة الانقاذ الشرعي ماشي، بس بشوف اعتقاداتهم اللي دايما بتطلع في القنوات الفضائية بعيدا عن لقاءات الدكتور مخيون او اعضاء حزب النور، ان هم دايما متحفزين في تويتاتهم عن هوية مصر انا لما بيقولوا هذا الكلام بألزمهم الزاما بحدود اسلامهم. يعني انا لما قالوا مش عايزين كلمة شورى ليه؟ قالوا كفاية ديمقراطية. قلنا لهم احنا عايزين شورى عشان نقول ان حدود الديمقراطية ليست بلا سقف. حدود الديمقراطية ما لا يخالف الحلال والحرام. قالوا احنا عايزين نخالف الحلال والحرام. الدكتور ايمن نور قال الكلام ده، الدكتور عمرو موسى قال الكلام ده، الزمناهم بحدود ان هم مسلمين او يقولون ذلك. نعم. ربنا اعلم بما في القلوب، لكن انا عندي ان هم مسلمين لغايه النهارده. وانا عندي انا عارف عشان كده بلزمه واخد بالك، وانا عارف ان له اغراض اخرى، لكن هو وسط لما يكون متحمل مسؤوليه انا ارى ذلك. اعتبرها وجهه نظري، انا مصيب ام مخطئ، انا بطرح هذه الفكره واظن ان هذه الفكره الان هي مطروحه. واخد بالك على يعني اظن انها ممكن تكون مطبقه خلال ايام قليله قادمه بحيث ان يحصل نوع من الموائمه في هذا البلاد. هل انت واثق في جبهة الانقاذ انها يعني تبطل الحرب؟ تبطل حرب؟ ما عنديش ثقه، لكن ارجو لما يتحمل المسؤوليه هيقل الحرب.
ان دلوقتي هم كان بيضرب زمان في مين؟ في المجلس العسكري. واخد بالك؟ وبيقول ده في تحالف خفي بين الاسلاميين والايه؟ المجلس العسكري وانتوا بتعملوا وعشان كده يقول لا الكلام ده ما يحصلش. لو حصل بقول لحضرتك بدرجه ما نوع من المشاركه يمكن باذن الله تبارك وتعالى، ونرجو الله سبحانه وتعالى، والكلام ده ممكن يتم من خلال انتخابات نزيهه لابد ان نحرص عليها. هل الشيخ ياسر برهامى البعض مثلا يتكلم يقول الجيل القديم خالص بتاع جماعه الاخوان المسلمين ده هو اللي اثر عليا؟ هل هو مأثر على الشيخ ياسر لما اقعد مثلا يقول لي ايه انا يا سيدي فاهم الشيخ ياسر بحبه وراجل بيسمع عليه خيرك بيقول هو عنده معتقد جوه مثلا او في معتقد عند بعض طوائف التيار السلفي مش لازم السلفيه في اسكندريه بالتحديد ان الاخوان المسلمين دول لو ركبوا الحكم وقعدوا هيدخلونا المعتقلات. انا اقول لحضرتك حاجه، انا يعني ليس هذا الموقف الذي حدث بمؤثر بهذه الطريقه ابدا، والا ما كنتش حطيت ايدي في ايد جماعه الاخوان في الثلاث مواقف اللي قلت ان احنا ايه حطينا ايدنا فيهم، وما كنتش رحت قلت لو حصل اي تزوير في نتائج المرحله الثانيه سنكون في الشارع مع الاخوان. واخد بالك؟ وان هو احنا هنقبل نتائج الانتخابات النزيهه، لكن موقف الاستفتاء وموقف استفتاء الدستور بعد كده وموقف الرئاسه بلا شك لو انا عندي العقده دي يبقى كنت هروح اختار شفيق فعلا، وما كنتش هقول له انا لا استطيع ان اختار رئيس الاسلامي في المرحله دي، كنا نتمنى ان يكون في حد متدين احنا والاخوان يعني، وليس محسوبا علينا وليس معاديا. مين الانسب؟ قعدنا ندور والله دخنا، بس المشكله انت كان قدامك 13 مرشح هم اللي في النهايه نزلوا على الملعب قدامي. الشيخ ياسر برهامى قاعد يبص على 13 مرشح لبدايه الرئيس مرسي الشفيق. انا كان قراراتي الاول وانا قلت كده الدكتور عوض وقلت ناخد عليه ضمانات في موضوع الشيعه وقابل الرجل. لماذا لم تدعموه؟ لماذا لم تدعموه؟ لان نتيجه التصويت طلعت ضدي. طيب التصويت داخل الدعوه الدكتور داخل الحزب طلع ان الدكتور العوا خد نسبه ضئيله 3% تقريبا، والدكتور مرسي خد 20، والدكتور ابو الفتوح خد على الرغم من الدكتور ابو الفتوح في حملته الانتخابيه ما كانش عنده اعتراض على فكره ان التعامل مع ايران والعلاقه مع ايران. ما هو بقى عشان انت لسه فكرتني الموضوع بتاع ايران دي، ما انا من ضمن ممن يقول اذا التزمنا بخطوط حمراء، وانا جايبها لك معايا عشان انت المره اللي فاتت سالت السؤال ده سالت السؤال وما قريتش الخطوط الحمراء. والله انا ممن قلت ان انت رافض الغزو الشيعي، الكلام ده موجود في الحوار الشيوخ، انا قريت السين والجيم على لا انا سمعت الكلام حضرتك فيه 8 نقاط او 7 نقاط كلها غير موجوده. زي يعني اقول لحضرتك حاجه، انا بقول ان اقامه علاقه لما طبعا الكلام ده السين والجيم كان سؤالين خاص بالشيعه. لا حضرتك المقال هو اتفضل. المقال حضرتك بيقول انها دوله بتنص على المذهب الشيعي وعايزه تسعى بلا خفاء الى نشر المذهب في جميع انحاء العالم الاسلامي والعالم كله، وشده التعصب لهذا المذهب وموقفه من اهل السنه نظريا وعمليا وتاريخيا في غايه السوء، وترصد المليارات، انا كاتب الملايين بس الفلوس الغير صححها قال مليارات من اجل تفضيل هذا المذهب واحداث القلاقل في الدول السنيه المجاوره. عشان كده قلنا لابد من الامتناع من محاولات نشر التشيع، مش مصر بس، في مصر والدول السنيه المجاوره واحداث القلاقل في الدول السنيه المجاوره لابد من التوقف. هل الشيعة يؤتمنون حتى لو حضرتك قلت بهذا؟ لا ده انا بقطع معاهم على خط. ربنا بيقول قل ان كان الرحمن ولد فانا اول العابدين. اهو انا بقول لهم اذا التزمتوا كده خلاص. ايوه بس ده اذا امتنعتوا عن سب الصحابه، اذا امتنعتم عن قول الله هنا، يعني في نوع من انواع التعجيز. طب وانا بقول انا عارف ان انا بطلبه تعجيز، بس بقول ده لو تم عشان ما حدش يقول انت هتقطع البتاعات مع كل حده. لكن وانا بقول برضو ان في نوع من التعامل لو انا ضبطت ضبط تام بيع وشراء مكن اتوبيسات سولر بترول، لو قدرت بس هم مش قابلين كده. ده هم التعاون اللي تم في موضوع الشيعة كله ثقافي وبشري. التقارب ده كان يا ريت ان هو يتم في حاجات احنا افهم الشيخ ياسر برهامى لو ان الرئيس الذي رشحه جلس على كرسي الحكم من بره التيارات الاسلاميه من جوه التصميم من الدعوه السلفيه نفسها، لما واقف يقول لي دلوقتي انا الامور السياسيه لا تدار بهذه الصوره، انا غصب عني دلوقتي في منظومه، في ناس اتخلت عني مش عايزه تمدلي ايديها مثلا من الدول العربيه، اوروبا عماله تضغط عليا عشان اعمل علاقه مع اسرائيل واجيب واقابل وانا مش قادر. هو الكلام ده حصل ان الدكتور مرسي قبل ما يتخذ قرارات
قال للناس انا هتخذ قرارات كده علشان عندي كذا وكذا وكذا، او تعالوا نفكر نحلها ازاي، ولا القرارات دي اتخذت في من اتجاه واحد فقط؟ والاذن التي سمعت المشورة لم تسمع الا اذنا واحدة فقط ولسانا واحدا فقط. مشورة جماعته بس لم يسمع منكم مشورة نهائيا. لا احنا معلش يعني موضوع الشيعة ده خصوصا في تعهدات اكيدة من الدكتور مرسي فيه، لان احنا خايفين من التاريخ الاخواني من الشيعة. طب يتسع صدرك ليه سؤال؟ اتفضل. محمد نور اما كان متحدثا باسم حزب النور السلفي ده حصلت ازمة من ضمن المشاكل اللي هقولها المشاكل اللي انا كلمت قلت له يا اخي كيف يعني انا اعلنها امام الله ادين لله بعدم وجود علاقات مع ايران عشان تريحوني من الفكره، بس انا بسال اسئله الان. ايوه. فلما جه محمد نور ده كريم بيقول لي يا اخي، قال لي والله انا خدت راي الحزب والحزب قال لي روح، وانا الحزب ورايا الدكتور عبد الغفور. ده انا هقول بس. وبعدين جه كريم راح رد قال لي ايه، ولكن الحزب لما ارتقى الازمه اللي حصلت شارع قال لي قول ان التصرف ده شخصي. انا بقول لحضرتك اهو كان دي المشكله التي يدار بها الحزب في العهد السابق، وهو انه بتدار بطريقه غير شوريه. ان مش رجال من الهيئه ولا اجتمعت وقررت تبعت محمد نور. هو محمد نور خد توجيه مين؟ رئيس الحزب. طبعا ما خدش توجيه من الشيخ ابو دريس حفظه الله. هو الشيخ ابو دريس اصلا مش هو اللي هيقرر حاجه زي كده عشان تعرف، ولا الشيخ ياسر. ولكن يروحوا يعملوا ايه؟ يقولوا الهيئه العليا. لو الهيئه العليا ما عندهاش معلومات شرعيه في الموضوع ده هتيجي تسال الشيوخ بتاعتهم. بس عشان الحكم الشرعي ايه في الموضوع، وليس ان احنا هنقول الهيئه العليا لم تستشرف ولم تخبر. وده كان احد المشاكل الاساسيه في طريقه اداره العلاقات الخارجيه داخل الحزب، لان الناس اشتكت، الهيئه العليا اشتكوا لا نعلم شيئا على الاطلاق. كيف ذهب محمد نور لهذا الامر؟ فانا بقول لك ماشي والامور انتهت بهذا الحد. فاحنا بنقول اهو انا وما زلت بقول لو انه التزم بذلك، لو امتنع النظام الايراني عن تأييد النظام السوري المجرم القاتل الكافر، لو امتنع النظام الايراني عن تهديد امن دول الخليج، لو امتنع عن احداث القلاقل في البلاد السنيه زي اليمن الزيديه قعدوا قرون طويله مع اهل السنه مفيش معارك وهم مختلفون مذهبيا. ومع ذلك لما تحول طائفه من الزيديه على يد الحوثي الى المذهب الرافضي بدات القلاقل وبدات الفتن وبدات المعارك الداميه، وجنوب السعوديه اصبح في خطر، والمنطقه الشرقيه اصبحت في خطر، وهناك مطالبه بفصل المنطقه الشرقيه، وهناك مطالبه بسقوط الكويت اذا سقطت دمشق. كل ده النهارده انا مستغرب من تصريح مصر تخبر بانه لا يوجد خيار عسكري. طب اخبرونا ماذا يصنع المسلمين في سوريا؟ يعني نعمل ايه ان ازمه سوريا دي تتحل؟ انا بعمل كده ارضاء لمين؟ لو خيار عسكري مش نتدخل في سوريا؟ لا مش احنا، ده خيار عسكري على الارض. يعني الناس دي تلقي السلاح تموت. العالم كله النهارده بيتجه الى صراحه الشيخ ياسر ده موجود في جريدة الاخبار على لسان الرئيس مرسي. بس انا ما اعرفش كل الجرايد بتقول ايه يعني، بس ده المنسوب انه لا يوجد خيار عسكري. هو يمكن ما المطلوب؟ لا انا قصدي يمكن الرئيس هو بيتكلم اذا صح، انا ما اعرفش. انا عشان كده هل الرئيس يقصد ان احنا ما عندناش خيار عسكري، ان احنا مش هنتدخل عسكريا في سوريا؟ ده بيتكلم على الاخضر الابراهيمي. بيتكلم على الاخضر الابراهيمي. طيب لا، وانا عايز اقول لحضرتك حاجه، ياسر برهامى كحزب النور لا اتمنى والله. هل سأل قال سياده الرئيس يقصد بالخيار؟ لا انا ما عنديش وسيله اتصل بالرئيس دلوقتي، واخد بالك من زمان، واخد بالك ليس عندي اي وسيله اتصل بالرئيس عشان اعرف قصدي ايه. هل ده من الطرف الاخر ولا من عند حضرتك؟ لان انا اخر مره قابلت الرئيس طلبت فيه ان انا اقابله عشان وضع سينا، واخد بالك قال لي هبعت لك، والى الان ابعت لي 5 شهور مثلا ولا حاجه. فانا ما عنديش مشاكل والله. بتشوف ده ليه يا شيخنا؟ بتشوف ده ليه؟ ما انا قلت لحضرتك لان احنا بنأيدنا هذا الرئيس عشان في النهايه انا طبعا في حاجات كتيره ليه اعتراض عليها. بتشوف ليه حضرتك ان احنا قادرين لما مثلا نروح نقعد مع احزاب غير اسلاميه او ممكن عندها عداء للمشروع، وصعب ان احنا مش عارفين نقعد مع بعض؟ لا انا مش بفهمك، انا بتكلم بقول انت طالب تقابل الرئيس. انا كنت طالب ان انا كنت عملت حاجات في سينا، واخد بالك، واتفقت على اتفاقات، وصلنا كنا هنبعت رهينه عشان الناس يسلموا سلاحهم، واخد بالك، وبعدين توقفت الامور، واخد بالك. احنا كان في ناس وصل ان هم يسلموا نفسهم سلاحهم، وهنبعت احد المشايخ الفضلاء رهينه لغايه ما يحسن معامله الناس دي عشان تتحل المشكله اللي في سينا. نحل المشكله دي ازاي؟ ان الشيخ ياسر برهامى حزب النور عايز يوصل لرئيس رساله ما نقعدش نلف وندور. احنا كان عندنا ممثل
كنا قلنا لهم ان ممثلنا حاليا بعد انتصار الدكتور عماد هو الدكتور خالد علام الدين. لقينا الدكتور خالد علام الدين اقيل بهذه الطريقه المهينه التي ما زال لم ياخذ حقه منها، واخد بالك؟ ومع ذلك طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ خلاص انا ما ليس عندي وسيله. انا القضيه بالنسبه لي انا دلوقتي بقول لقيت حاجه زي كده، فعشان كده بقول لحضرتك انا الوضع مع ايران هو اللي خلاني اقول الكلام ده، او ان الكلام ده غير صحيح، يبقى هذا امنيه حياتي. لان انا بقول